راه المغرب ما لم يسقط النظام ويحل بدله نظام جديد اللي غادي يدير يدو في يد الاخوه الجزائريين والاخوه التونسيين، ونحلوا المنطقه ونتعاونوا بعضياتنا. انا من الافضل لي نتعاون مع الصهيوني ولا مع خويا المسلم الجزائري؟ انا نتعامل مع خويا المسلم الجزائري. نحل شبكه طرقيه وشبكه ديال السكك الحديديه وديال التبادل والتجاره. ياك فاش كانت محلوله الحدود الشرق ديال المغرب كله كان عايش مع الجزائر. انا من الافضل لي نتعامل مع خوتي الجزائريين ونطرد الصهاينه بعد مني، الله يهنيك برا، ونلقى الجزائر في جنبي. تعاوننا دوله نفطيه فيها الغاز، فيها عندها موارد ديالها، ونحلوا الافق على الافريقيين ونتعاملوا كلنا. ولكن شكون اللي داير عقده في المنشار تما؟ شكون اللي داير العقده في المنشار؟ هو المغرب بالسياسات ديالو الصهيونيه وبالسياسات ديالو الامبرياليه والسياسات ديالو التوسع كيسحابو. راه هو راه بدا راه وما عنده التخريه، كيجيب الناس يحاميو عليه، يعطيه الزبعه كذا ويبدا هو موراهم كيديرها. وشوفوا حنا والله هذا هي الحقيقه، درنا كذا بينما كون كانت شي قياده حكيمه ما نفتحش الخلاف انا مع خوتي، لا صحراوه ولا جزائريين ولا توانسه، ونحلوا ونديروا يد في يد عباد الله، نديروا يد في يد عباد الله ونتعاملوا. واللي تقالت عليك تخفاف عليا، واللي خفافت عليا تقال عليك، وغادي تضرب لنا حساب القوى الامبرياليه. ولكن الصهاينه باغيين يديروا مسمار شحال تما ضدا في الجزائر، لان ما كيهمهمش المغاربه. في الاخر غادي يبيعوا الصهاينه، غيبيعوا المغاربه. الصهاينه كاين اللي كيهمهم هما يفتتوا الجزائر، لان واقفه لهم هنا. يجي يقول لك ولا الكابرانات، واش كاين شي كابران قد المغاربه؟ ونعطيها لك، انا نفكك لك هاد الكابرانات. واش كاين شي كابران قد المغاربه؟ انا نفككها لك. دابا المغاربه قلنا جابوا الحمايه، انتفض عليهم الشعب المغربي انذاك، ومشاو كيجريو ويبوسوا اليدين ولبسوا الجليلبات ودوك البليغات فهمتي، ودوك السلاقم ديالهم، ومشاو عاوتاني وجابوا لنا الفرنسيس يقتلوا لنا الشعب ديالنا، حيت ما عندهم مولا عسكر لا والو. دار لهم الرايه من يقتل المغاربه، دار لهم الرايه، دار لهم النشيد الوطني، دار لهم. شكون الكابران؟ شكون الكابران؟ انت ولا الجزائري اللي قاوم وضرب بدراعو؟ ما مشى جاب لا جاو دخلوا عليه الفرنسيس، ما مشى جاب لا هتلر ولا مشى عند الاتحاد السوفيتي ولا جاب لك تشرشل ولا لا، بقى هو بالرجال ديالو والعيالات ديالو، بقى كيتضارب مع الفرنسيس. انت مشيتي كتجري تجيب عسكر خور يقتل لك ولاد بلادك. شكون الكابران؟ شكون اللي كابران؟ وريني انت شكون اللي. لا ماشي غير قتل لك ولاد بلادك ودخلتيه يستبيحك وقلتي له دير لي الرايه الله يرضي عليك، راه ما نعرفش نرسمها، دير لي الله يرضي عليك، عطيني شي موسيقى مزيانه ندير بها بلاد وندير بها نشيد وطني لهاد بني عبر هادو راه ما فاهمين والو. شكون الكابران؟ يقول لي شكون الكابران؟ الجزائر عارفه التحديات وعارفه الحجم ديال التحديات في المنطقه، ومن حقها تعزز وتقوي الجيش ديالها. وحنا كمسلمين وناس من شمال افريقيا خصنا نعتزوا على اننا عندنا في المنطقه جيش قوي كالجيش الجزائري، مسلح وقوي بحال الجيش الجزائري، لان غادي يوصل واحد الوقت هو هذاك الجيش الجزائري غادي يدافع علينا، غادي يدافع علينا وعلى النخوه والشرف ديال العرب والمسلمين، غادي نلقاوه في كتافنا وفي ظهرنا. عباد الله، واش ما باغينش تفهموا هذا الشيء؟ ما باغينش تفهموا، كيضحكوا عليكم، يجيو لهم الجزائر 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 الجزائر، وراهم خوتنا مسلمين العرب وعباد الله والكلخ، وراهم بحالنا بحالهم، وراهم بحالنا بحالهم، الا انهم رجال عندهم نخوه، وراه يكون الشرف لنا انهم عندهم جيش قوي، شرف لنا، ماشي جيش ديال مريم ولا ديال خديجه ولا ديال ما عرف شكون، ما غير دايرين البامبيرز، جيش خاوي. الاراده ديالو يجي يزطم عليه رئيس اركان الاسرائيلي في وسط بلاده ويديروا له الزربيه حمراء. عندهم جيش ومن حقهم اوف كورس. لذلك يجب اسقاط النظام، والضحكوش عليكم بالقضيه ديال الجزائر. الجزائر ما عندها التدخل في الاحتجاجات في المغرب، لا بل الجزائريين الا كنتوا عندكم عقلاء راه خصنا نديروهم في كتافنا، لان المرحله المغرب تباع للقوى الاستعماريه والقوى الامبرياليه، تباع للصهاينه،
غتباعوا للخليجيين، غيستبيحوكم. يا كرشتي المغرب دمروه. المنظومات ديال صندوق النقد الدولي والصهاينه والافكار ديالهم راك شفتوا نتوما شنو ولا في الويب. شكون غير الزوامل حاشا السامعين عباد الله. فين عمر المغرب كان هكا؟ ونعقل انا كانوا الزوامل كيتخباو في المغرب. كان شي واحد الا كان زامل حاشا السامعين كيتخبى. وحتى ولاو دابا دايرين اللي قال لك شي صينيات في يديهم، صينيات الداب دايرها في يدو، داير اللي قال لك شي سناسل وخارجين، وهذا كيطبلوا انا غندير لك الخدمه ديال الطبق، وعرفتي والبنات الخدمه ديال الحمامه، الخدمه ديال كذا، وهازين الفلوس. ما كيتابعوهم، ما كيقبطوهم، ما كيقولوا لهم هذا الشيء راه هذا الشيء راه كيشوه الدوله، كيشوه الدوله عباد الله. امارات المؤمنين قال لك هذا الشيء راه كيشوه الدوله. ما كيحاصروهم، ما كيضيقوا الخناق عليهم. ما واش الزوامل اللي طلعت لهم ولا علاش؟ لحقاش اللي حاكم الخرا كله فيه اللوبيا، فيه اللعبه عباد الله. بغى يزمن المغرب كله. كنت قلت على مدى سنوات على انه المنظومه ديال الصهيونيه في المغرب تغلغلات. وكنت قلت على انه راهم كيضربوا لكم المواد الغذائيه، دوك الخضره ولا فروي، كيضربوا لكم بمواد كدير العجل الجنسي. قسما بالله تا واحد ما رد عليا. قال كيخربق هذا. راه تفرج بودكاستات مغاربه مهندسين ديال الزراعه اغريه ولا الهضره، ومن بعدها ب4 سنين عاد توصلوا لها. واش صحابكم نتوما غير صدفه جاو داروا عزيز اخنوش انا داك وزير الفلاحه باش يدوز لهم بحال هاد المشاريع؟ راه كيضربوا لكم الفلفله والبطاطا والمطيشه، كيضربوها لكم بمواد كدير الضعف الجنسي، كترد بنادم فيه اللوبيا، فيه اللعبه بالعربيه. ما بغاوش المغاربه يفهموش. تا وصلوا قال لك راه داروا كيزرعوا لصاحب السمو باش يردوا حتى هو لوبيا راه كذا. وراه داروها المغاربه شبعوهم. علاش واش ما لاحظتوش شحال طرطقوا ديال اللوبيات في المغرب؟ شحال تفرقعوا طرطقوا ولاو غير هما اللي معمرين هذاك التيك توك وهذا. الخدمه ديال الحمامه، الخدمه ديال الطبق، الخدمه ديال الجمل، الخدمه ديال البقره، خدمه الخوال خاوي. قولوا بلاد ماشي زعما يحاسبوهم ولا يقبطوهم ولا ياثروهم، يقولوا هادو راه مرض نفسي، هادو خصهم هادو يهضروا الناس معاهم، خصهم علاج، هادو خصهم يخرجوا لك على ولدك وبنتك في وسط الدار يبقاو يشوفوا داك الفضيحه. ولكن الا كان وزير الخارجيه كيلبس الدفينه، النص الفتيت كيلبس الدفينه تكشيطه، الرب الاله ديالهم حتى هو داير الضفيرات ديالو الخليخل. ايوا شنو بقى؟ شنو اللي بقى؟ كيمشيو بالكوبتر قال لك يعطيو الزاويه ما نعرف الهرموشيه والزاويه الخرفوشيه يديو لها قال لك البريه عامره بالفلوس، ويجروا في البقر وكذا، ويجروا في الثور الكحل. هذاك الشيء ماشي الشعوذه والسحر والدجل والتخربيق الخاوي والبوليس والعسكر والقايد وكذا قال لك والكوبتر يلا ويموت واحد والله ما يديروا عليه هذاك الانزال كله. انا شفنا العيالات في الجبال غاديين دينا في الحمار ولا غاديين دينا مسكينه في شي كروسه، ولاو كيقطعوا الواد ويقطعوا الجبل ويقطعوا كذا باش يوصلوا للمدينه يديوها لذاك السبيطار اللي فيه السكيوريتي. يلا عادي بداو تما تفوا على الغشاش، نبداو من الاول عادي، بداو مع داك السكيوريتي عاوتاني واحد الحمل اخر عاد وكتموت في الاخر ولا كتولد في الباب. المهم وصلناها للسبيطار كتموت في الباب. يا مصيبه. لذلك انا كننصح هذا الجيل والشباب المغربي والشعب المغربي، راكم ما مستثنيينش، وحتى داك البوليس ودوك العسكر راه ولادكم عباد الله، هذا المستقبل دولادكم عباد الله، وراه هذا المستقبل دولادكم وديالكم وديال الاجيال القادمه، راه مستقبل ديالكم. لحقاش هذا الشيء راه صحابكم غتسكتوه، راه غيعاود ينوض وغتسكتوه وغيعاود ينوض وغتسكتوه حتى غتنوض حرب اهليه في المغرب. لحقاش ما كداويوش، كديروا غير الباتش، كتباتشيو، كديروا غير اللصاقه، ما كداويوش الازمه، وما عندكمش مقدوره باش تداويو الازمه بلا ما تضحكوا علينا، حيت المغرب بعتوه. نتوما كتخلصوا غير الفوائد، المغرب كله مديونيه غرق، كتخلصوا غير الفوائد، كتطبقوا
داك الاملاءات ديال صندوق النقد الدولي ما عندكمش عليها لين، كتطبقوها بالحذافير ديالها. داك الشيء علاش نتوما مستمرين وعايشين. غير ذلك ما عندكمش حلول للشعب المغربي، ما عندكمش، واخا تجيبوا حكومه منين ما بغيتوا. لذلك كنصح هاد الشباب، الا بغيتوا تنتفضوا كبر امها صغار. اسقاط النظام خصو يكون هاشتاغ يعم الشعب المغربي قاطبه. اسقاط النظام. هادو راهم خونه للشعب والضمير ديال المغاربه والتاريخ ديال المغاربه. راهم خونه، راهم جاو وعلى شوف جابوهم الفرنسيس، حطوهم تما صحه على جاتمين على الصدور ديال المغاربه، قهروا المغاربه، سرقوا المغاربه. هما كيزيدوا يغناو والقصوره مسدودين ومشيدين والماء خدام فيهم والضواء خدامين والطوموبيلات وكذا، وجالسين بالشذوذ ديالهم وبالكوكايين وبالشمان ديال الكوكايين والحفلات الكحله والسحله والحمراء والخضراء وكذا. والشعب المغربي راه كيعاني. اذا كيخص اسقاط النظام والضبط والاحضار ديال هادو كلهم الوزراء السابقين، هادوك المسؤولين المستشارين، الملك، ولادو، خالاتو، عماماتو، كلشي الخرا يحضر الضبط والاحضار ديالهم ويتعصروا باش تجبدوا منهم الاموال ديال الشعب المغربي. ما لم ديروا هذا الشيء والله ما غادي يمشيو منكم غير الضحايا سدى هباء منثورا، وغتبقاو في نفس الرينج كدوروا، وغادي تخرجوا وغادي يضحكوا عليكم، غادي يقولوا لكم دابا ملي توصل كاع تحرك كاع المغرب كامل، يقولوا دابا غادي نديروا الجيل الزيد، غادي نجيبوا له جيل الزيد مولانا الحاج